شوف رياض محرز كي كان صغير، دزاير الامارات اخر ماتش تفرجناه، يبدا الماتش وزياني يحكم البالون في الوسط، يضرب joueur الاماراتي بكروشي قعدوا في الارض ويمدها من الهيه ويطيح. عنده الكرة زياني، فضل المراوغة، أوه. هنا زياني يخطفها، يحكمها، يعطيها بتقليعة على ال côté، يدخل 18، يلعبها الجبور mais بعيدة. هيلو، أوه، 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 جبور. هنا كيف كيف زياني يحكم على ال côté، يروتري من بعيد، يخرجها المدافع الاماراتي، تخبط في صاحبه اللي ضربها بيده و l'arbitre قال بيناتي. هنا الزياني على التنفيذ، يتقدم، يتيري ويماركي الهدف، وفرحت الجماهير بهدف الفوز. ربحنا 1-0، ان شاء الله نعاودوها لهم في كأس العرب. المشكل هاد المرة راح نلعبوا مع فريق تقريبا برازيلي، مع كل احترامات الامارات، اغلب اللاعبين تاعهم راح يكونوا من جنسيات اخرى. ماتش راح يكون صعيب شوية. انتم واش رايكم خاوتي؟